السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقول خطر رفقة ناس مسامي فيه الزامي نقول كلامي رق عزامي عقد الخيل وهو قدامي خطر العقد اللي قدامي خيل الهن تعديله يرومهن غيرك تبيله مكرومات جناس اصيله تزيد الهامي تزيد الهامي تورات وتاريخ اسلامي في هربد رداع الميله والضرغام وامامي ولاشقر يا ما سمحت امتيله يجي مترامي سيده ماسك لا متعامي والازرق في مشيات دليله زاد غرامي زرزوري وكرمي وحمامي خطر رفقة ناس مسامي فيه الزامي نقول كلامي عقد الخيل وهو قدامي العقد اللي معروف شبيبه موش غريبه في وين نغني بشريبه هاللي ناسه عز وطيبه بحق مسامي هذا اللي شد اهتمامي اللي مينا سماح تراكيبه اربد حامي تيب استيله تريده سامي اللي بركابه زايد هيبه في عقده يحامي امر في عسكر نظامي يتحدى والعز يجيبه ليه سلامي مقدامه موش انهزامي خطر رفقة ناس مسامي فيه الزامي نقول كلامي رق عزامي عقد الخيل وهو قدامي علينا خطر بجاويد اللي بيهم تحكي الحكاوي تواريخ من سنين بعيدة راوي ويحفظ في الراوي العقد اللي واجب تمجيده منظم ويقابل مساوي لوحة من التورات فريدة تشرفها اللي ليها هاوي تشرفها اللي ليها هاوي الفارس تحلف فوق كريدة بنقابة تقول صقر نداوي عليه مركز انا وصيدا ليه تلات ليالي طاوي ولد بيت تعلم من سيدا من صغره وهو ليها هاوي الصدق في قوله ومواعيده سيطة بين اصحابه داوي اللي طيب في حصانه بيده ما يدفع للغير كراوي عنده من ساعة توليده يسقي ويوكل ويداوي علاقتهم الاثنين فريده فارس بحصانه متخاوي قبل يتم علوقي يزيده يغسل ويبخر بجاوي ما هو متهني بعبيده يفجر لاوي يجيه ضحاوي حداه فرسوه موش بعيده قدامه ديما الرساوي في ظلاله تحت جريده يقيل في فرواح حواوي مع طياح الشمس التوريده يخش مباته شارب راوي في النو وقت التبريده داير لا عزوز تقاوي بعد نص الليل الترديدا ما شافه ما يبات هناوي بعد نص الليل الترديدا ما شافه ما يبات هناوي وان يسرز عنده تجعيدة تبانف تبدي لا الخطاوي تبانف تبدي لا الخطاوي وان يسمع حس تزغريده يجوشن كيف العيساوي ينفر يعلن في تهديده تنزل من فم الرغاوي قفل جيهة اليمين اكيده ريس في عقده عشراوي عقد الخيل اللي في لهيده موش وهامي موجه جايبها تسونامي خطر رفقة ناس مسامي فيه الزامي نقول كلامي عقد الخيل وهو قدامي خطر ناس اعزاز علينا صوره لجدودي ورانا اللي بالماضي يربط فينا ديما في الافراح معانا عزيزين وعزتهم لينا وعزه الحصان في ميدانا العقد اللي كل فراسينا ظن وتعصران وعصرانا تحلف صاري فوق سفينة الفارس مرشوق على الحصانة واخد على الخيل تسلطينا سيدا باشا بين قران اركان حرب احداه قباطينا اركان حرب احداه قباطينا يبادل في الخصم بنيرانا وان نسمع حس تحنحينا يرق العزم ندوب حنان الغاية وحدود امانينا ميصل جدران وجدرانا كو تربد فيه تشوشينا ماسك بين يدي عنانا الغاية وحدود امانينا ميصل جدران وجدرانا كو تربد فيه تشوشينا ماسك بين يدي عنانا في البر ما يزيد تغلينا صادق ما عنداش حرانة تبن تحت الجلد شرايينا شعب لاصق بالراس يسانا سليم جريدة قصير قينا تحلف روس رماح تحلف روس رماح ودانا ديكاوي الرقبة وجبينا مع النصبة في وقت ادانا عرصات في آثار مدينة صادرتها تشبح درعانا عرصات في آثار مدينة صادرتها تشبح درعانا صدرة تقول باري قابينا وسياله ليل في مزانا قزعات سليمة ومتينة يشابه للريم في سيقانا حجلاتي صارا ويمينا كيف خلاخيل الشوشانة الحافر فاس عليه ماكينة حفارة لاقت صوانا ربي قال عليه نزينا الأموال وهنا وضنانا مكرومات بحب نبينا قسم به الرب سبحانه واللي من الواجب تبيين اللي حق عليا قولانا
تحياتي لكل نوادينا في الختام لكم تقديري واحترامي. خطر رفقة ناس مسامي فيه الزامي، نقول كلامي رق عزامي عقد الخيل وهو قدامي وسلمتم.